اقول لك حاجه بقى، 5 سنتي جت بسبب الكرسي بتاع اللوح ده. يعني ايه؟ اقول لك انا، انت فعلا لما تنزل الصبح واللي هو الحارس بينظف السلم اللي هو بتاع اللي هو بيرميه من الدور ال 14 أيوة. ينزل هو ينظف لوحده دي، واللي هو البنطلون اتبل في الشتاء هنا دي، والكرسي بتاع اللوحه كان عالي، فانت بتبقى الحته المبلوله. بتاع اللوحه الرسم اللي هي اللي عامله كده دي والكرسي بتاعها عالي، اللي هو تمام. بيبقى كرسي مدور عالي تمام كده. عرفته. بس فانت بتبقى بترفع رجلك، فلما ترفع رجلك كده البنطلون بيروح مرفوع سنه كده، بيلمس بيلمس بقى الجلد في اخر 5 سم البنطلون المبلولين. هو ده البرنامج، هو ده. السلام عليكم للبودكاسترز، انا مبسوط جدا ان انا معاكم النهارده يا جماعه. مع بيسو مع كريم. انا اللي هبتدي، انا اللي هفتح الحلقه. خش يا باشا. يا باشا انا قلت في ناس كده هتلاقيهم هم اللي بيقدموا أيوة الحلقات، طبعا. وفي ناس اصل احنا ما بنقدمش. اوكي احنا ابتدينا ايوه ابتدينا من حبه كمان. عادي. احنا جو روجن ستايل، عشان انت بتحب جو روجن. ازاي ممكن هنبتدي دخله احسن من دي يعني؟ انت فكر فيها برضه. السلام عليكم. انا اول مره اقعد مع حد اعرفه كويس في قعده زي دي. احساسه ايه بقى؟ مش عارف، لسه هنحس. لسه لسه احنا ما انا حاسس ان انا قاعد عادي لسه قاعدين في بس فرق السماعه والمايك بس شويه وهتنساهم تماما يعني. بس هو انا اكتر حاجه بقى النهارده عايز اتكلم فيها ان مبدئيا الدخله هو النهارده الانيفرساري بتاع شارموفرز ولا لا؟ السنه دي بقى لنا 10 سنين يعني بدأنا 2012. اول اغنيه نزلت كانت 2012. هابي 10th anniversary يا صديقي. 10 سنين من النجاح يعني الحمد لله. بمناسبه بقى ال10 سنين دول اللي عدوا، انا ما اعرفش انفورميشن كتير غير ان احنا اصحاب، فانا متابعك. بس انا متخيل ان انتوا اول ما ابتديتوا كنتوا مرفوضين ولا ما حصلش؟ كان في ناس طبعا رافضه حاجات، اولها الاسم مثلا، ده هنتكلم فيه. هو ده طبعا ده شق الواحد الاسم. كان في شويه رفض كده لحاجات، كلمات مش عارف ايه، لان احنا لما كنا بنعمل الاغاني ما كناش بنتعامل على ان الموضوع ده هيبقى كبير، يعني احنا كنا بنشتغل ضيق زي ما احنا عاملين ده كده. لا اضيق من كده بكتير. يعني اضيق، يعني احنا كنا سرير وبيت وكده وانكل بابا وماما ممكن يخش يخبط علينا في النص يقول لنا انا عملت سجق مثلا. حلو ده. طب انا مش عارف ايه، وخديجه تبقى جنبنا فاحنا نعلى شويه بالصوت تلاقيها تروح مخبطه، كانت حيطه جبسون بورد بين الاوضه، هي قاعده بتذاكر مثلا في الاوضه وانتوا عمالين بس السلام عليكم. هي طبعا فيها وعليكم السلام وطي صوتك. هو ما كانش فيه كمان كواليتي خالص ولا في الخارج اساسا، يعني الغنى كان فيه نشاز طبعا وكده، والكواليتي التسجيل كل حاجه كان ما فيش، يعني حتى لما بنسمع الحاجات دي دلوقتي هزار يعني. ده انت ومول اللي ابتديتوا الليله من فروم سكراتش. تمام. بس لما كانت بتنزل الاغاني بقولك ما كناش بنبقى مركزين او كده قوي في اي حاجه غير ان احنا ده اللي انا حاسه ككلام، وهو ده اللي هو حاسه كمزيكا، فده اللي بينزل، ده اللي راضيني، ده اللي انا عايز اقوله، لان انا اصلا مش مؤلف، انا اساسا بيركشنست وطبال وكده. كان اول مره اغني، حتى لما بدات اغني كنت بدات سكات، مش ما كنتش بقول كلام، اللي هو الزامبلوجي والحاجات اللي في الاغاني دي، اللي هي النص اللي هي اللي انت الوحيد غالبا اللي بتعملها يعني سوفور. بس ده كان متاثر كنت بحد اسمه بوبي ماكفرن، راجل معروف جدا، وهو بيعمل ألبومز كامله كلها سكاتنج بس. مفيش كلمه ليها معنى، يعني اشهر هو عنده اغاني فيها كلام بس، وعنده ألبومز برضو ما فيهاش ولا اي حاجه. هو الراجل لف العالم وبقى بيسمع الناس صوت اللغه عامل ازاي، مش اللغه عامله ازاي. يعني الفرنساويين هتلاقيهم يعني من غير ما تقول كلام فرنساوي التوناليتي بتاعت اللانجويج نفسها، كل بلد ليها بيتكلموا بحاجه. الفرنساويين لما هيسالوا بطريقه غير المصريين غير الافارقه، فهو بقى بياخد الاصوات دي وبيعمل بيها
الحان وحاجات كده. وهل في علاقه بين بوبي وبوب ولا؟ لا بوب ده بهاء عادي، مش اي حاجه. صدفه ملهاش ادعاء. احمد كتير فبهاء فبوب عادي. ماشي. بس جت في حته حلوه يعني. بوبي وبتاع يعني بوبي ماكفيرن للمشاهدين يعني اشهر اغنيه ليه دون وري بي هابي. اوكي. عشان في ناس كتير فاكره كل الناس فاكره بتاعت بوب مارلي. بس بوب مارلي عمل دون وري اباوت ا ثينج every little thing's gonna be alright. لا بس عشان نفس بتهيألي نفس الستايل ونفس الميلوديز، مش نفس الميلوديز يعني، قصدي في نفس الحته الناس دايما بتفتكر ان هو بوب مارلي، هي الحقيقيه اللي من القلب دي. وقابلت انا بوبي ماكفيرن فعلا. لا يا راجل. فين؟ رحت له في نيويورك، كان عامل جيج في بلو نوت. اوكي. ده جاز بار معروف هناك يعني. انا رحت بلو نوت. فشيخ جامد جدا. فشيخ طبعا. انا عندي حاجه للجاز وبلوز كده. انت اي وقت اصلا اي شو هناك هيبقى دايما حسب حاجه جامده جدا يعني. ايوه اهو ده حبيبي ده اثبات الدليل. وقلت له ان هو انت السبب في ان انا اغني وكده. ان اول اغنيه اللي هي البوكسر، اول اغنيه كانت اغنيه انجلش الاول، كانت اغنيه نزلناها كده. بعد كده اول اغنيه ضربت اللي هي اتعرفت يعني كانت البوكسر. كان اساسا كان اسم الفولدر كان بوبي ماكفيرن، لان هي كانت الاول كلها سكاتنج وبتاع ومش عارف ايه. بعد كده بهزر بقول لمو هروح على ماك مش هطلب بيج ماك. قال لي ايه ده سجل. طب نسجلها فين مش عارف ايه. طب هات الفولدر بوبي ماكفيرن. رحت مسجل عليها وفي 12 ساعه مثلا خلصنا الاغنيه نزلناها. لما حصل الفيدباك ده بقى ركزنا ان هو نعمل اغاني تاني اكتر وكده يعني انتوا اوريجينالي كان الفكره ان انتوا هتعملوا شارموفرز ان هي كانت هيبقى ما فيهاش كلام؟ لا شارموفرز كانت الاول خالص. احنا عملنا اغنيه هي كانت ايه اصلا؟ كانت شارموفرز كان افيه داخلي. اوكي. بينا كشله شارموفر بتاع كده. ايوه هو مش داخلي عامه. هو كان داخلي يعني ساعتها. انا عايز اقول لك انه مش داخلي يعني. اي بني ادم تم ال 16 هو ما بقاش داخلي، هو بقى خارجي. بس وعملنا اغنيه اسمها اتشات ان ذا جاردن. سمعتها بجد. والله كنت بغني بالانجلش وبحاول اغني باتوا اللي هو الجامايكان سلانج. ونصها الاولاني كنت بغني على بنت انا كنت معاها، والنص التاني كان مو بيحب واحده والف هو فيها كمان شويه كلام ومش عارف ايه ونزلناها. انت فهمت هم جايين منين بقى؟ من قاع القاع يعني بيعبروا عن مشاعرهم. وجينا ننزل الاغنيه. طب نعمل بيج على فيسبوك. يلا طب نسمي البيج ايه. مو قال لي سميها شارموفرز كده. هو بيهزر كده. رحت انا كاتب شارموفرز. وكان في عبد الله صبري واحد صاحبنا ارتست رسم لنا الوش ده على الحيطه. خطيره الوش ده. فقلنا ده مستر شارموفر. رحت مصوره انا وخدته مالتيبلاي على باك جراوند. كنت جرافيك ديزاينر. اوكي. ورحت عامل انا عارف الحوار ده بقى. قصه برضو تانية. فرحت عامل البتاع وعملنا البتاع ونزلنا الاغنيه. واغنيه طبعا عشان بالانجلش وكده اللي هو اصحابنا قالوا لنا ايه ده وبتاع مش عارف ايه. بس البوكسر بقى هي اللي لما نزلت الموضوع بدأ ينتشر بقى واتعرف بقى. طب وامتى خدتوا شارموفرز بجد؟ على طول بعد البوكسر. بعد البوكسر على طول. لان الفيدباك كان قوي. احنا بنتكلم اللي هو بعد البوكسر باسبوعين في ناس كلمونا على ان هم عايزين الاغنيه في فيلم. بجد؟ والله. بعد البوكسر يعني بعد اول حاجه ناجحه باسبوعين. بعدها بفتره قصيره جدا يعني. وكانوا عايزين كانت قصه غريبه جدا. الفيلم ده اصلا هو اللي بقى بنك الحظ. ما تهزرش. والله ده اتاجل قبلها ب5 سنين. وانتوا اللي عملتوا ساوند تراك بنك الحظ. بالظبط. عشان كان جندي هو برضو المخرج ساعتها هو اللي كان شايف ده يعني. وكان اصلا بطوله حد تاني خالص وبتاع. انا عرفت القصه دي اصلا بعد الفيلم، بعد ما عملنا الايزي ماني. عملنا اغنيه ايزي ماني وعملنا ساوند تراك. هو قال انا عايز البوكسر تبقى ساوند تراك الفيلم اللي هو ايوه فهي في الفيلم. فاتخذت بعدها ب5 سنين لنفس الفيلم برضو. كانت صدفه غريبه جدا يعني. طب بقول لك يا بومبو، لما ابتديتوا كنتوا بتهزروا كده، انت اللي غنيت مش مو ولا مو كان بيغني كمان؟ لا مو كان المزيكا. كان مزيكاتي 100% وانت كنت بتغني. طب وانت كنت انت شايف ان انت صوتك حلو؟ لا خالص. اصلا عندي المشكله دي يعني. كذا مره فكرت قلت اغني وبعدين لقيت ان انا اعمل كده. خش جاز. قول لهم ده جاز يا جماعه. وبعدين انت اي حد انت مش اتمرنت اي فوكاليز للتمثيل؟ صح. مع مين؟ مع شريف الضبع؟ لا اتمرنت في لبنان مع بتاع جريندايزر.
علي هو ده ليك ده هو ده ليه فعلا. الأطرش ده واحد، ده ليجند. هو اللي غنى جريندايزر. لا والله. علي عارفه ده؟ اديله الصحه فعلا ده يا مان. ايوه عارفه طبعا. يعني ده يجي يقول لك ازيك انت الحمد لله. انت هو انت صوته اغلظ منك كتير. لا والله. او يعني في نفس الحته بس اغنى. انا عايز اقول لك حاجه، موضوع الغنى ده المدرس بتاعي يعني اثبت لي ان اي حد يقدر يغني as long as بس عندك ودن برضو، ودن موسيقيه. يعني ودن وتيمبو. لان في ناس انت ممكن تبقى في كلاب واقف تحس لو عملت ميوت اللي قدامك ده بيرقص على حاجه غلط، ديث ميتال، واللي شغال هنا شعبي صح مثلا. في ناس ما عندهاش زي التسقيف في افلام زمان. ايوه صح. عارف زمان كان يبقى في رقصه والناس كلها بتسقف كلهم مع بعض في حته تانية خالص. اللي عنده حته التيمبو والتوناليتي شويه يعني اي حد ممكن يغني. هي مكنه لو مكنه. لان انا بدات اغني بالحب كده. وبعدين بقينا في الاول لما بدانا يجي لنا حفلات، فممكن لو عندي مثلا 3 حفلات ورا بعض، الحفله الثالثه دي صوتي كان بيبقى رايح خلاص شكرا طبعا. فرحت لشريف الضبع بقى. استاذ شريف الضبع ده من اجمد الناس هنا يعني في القصه دي يعني. واول ما قعدنا مع بعض اول مره قال لي ان البيبي الصغير ممكن يقعد يعيط 4 ساعات وعمر ما صوته بيروح. صح؟ لا تصدق ايه ده؟ قلت له شو بيعيط من هنا. ما هو بالظبط. تصدق ولا قال لك بقى حاجه ثانيه. والله انا فعلا جاي اهزر. ايوه بس فاكر هو صح. بيعيط من هنا فعلا. قال لك حاجه ثانيه بقى، ان البيبي وهو نايم وبيتنفس بتلاقي بطنه هي اللي بتطلع وتنزل مش صدره. ايه ده صح يعني مش صح. بتلاقي ان مش ايوه مظبوط. احنا اللي لما بنيجي ناخد دلوقتي ننفس غصب عننا بتعمل كده. هي المفروض تبقى من هنا من الدايفرام. بس فهي وبتاخد هواء اكتر وبتبقى في باور اكبر بكتير طبعا. بس فلما بتفهم ده بقى انه يبقى اوتوماتيكلي خلاص دي بتوفر حاجات كتير قوي. بعد كده بقى في حاجات تكنيكات تانية بدل في الفوكاليز بقى. يعني انا كنت بحاول اقنع كريم ان هو ياخد فوكاليز لان هو ساعات بيبقى مخنف جامد. فقلت له لو عملنا بودكاست يا مان هنبقى انا بتكلم كده وبعدين يعني مش هينفع وبتاع. طبعا نفض لي تمام ما خدش اي حاجه ولا عملت اي حاجه طبعا. بس انا قعدت احكي له قد ايه اتس فيري انترستنج يعني انه في من هنا وبعدين في من هنا وبعدين في من هنا وفي من هنا وانت على حسب عايز ومن راسك وتقوله ازاي من كل الاستاذ في ده بوبي ماكفيرن يعني هو اللي فصل كل حته في جسمه ازاي يطلع منها صوت وبيعرف يفصل خالص. بس انت بقى لما ابتديت من 10 سنين لما ابتديت تغني مش ابتديت بيركشنز وكده. لما ابتديت من 10 سنين كان بيتهيألي من 10 سنين ما كانش فيه لسه الراب يعني كان فيه بس ما كانش طلع زي دلوقتي الراب والتراب والاديس واديسو والجو. لا كان فيه ازاي بس ما كانش فيه زي دلوقتي. كان اندر جراوند جامد. هقول لك على حاجه كان فيه يعني ما كانش تعمل حفله يبقى فيها 20,000 واحد. لا طبعا احنا ما كانش فيه. احنا على جيلنا احنا جيل اللي هو اول مره الاندر جراوند سين يقف قدامه الوفات اللي هو الجيل بتاعنا ده حصل. بس قصدي لما انت دخلت ما كانش هو ده البتاع. فبيتهيألي ان انت اكيد على الصوت برضو ان انت اكيد اتحاربت سيكا ولا لا على صوتي انا ان انت يعني مش طربي يعني فاهم قصدي. فاهم بس لا ما تحاربناش. كان اغلب اللي بيسمعونا كانوا شباب صغير جدا وكان عاجبهم الكلام كان عاجبهم الستايل الجديد اصلا. ايوه في الحته بتاعتكم يعني. انا ما تحاربناش قوي على فكره يعني مش حاسس ان احنا اتحاربنا قوي او كده. وبعدين المرحله بتاعت الراب والتراب دلوقتي دي هي المرحله اللي بعدينا بعد كايروكي وشارموفرز ومسار وسط البلد كمان قبلينا. يعني وسط البلد كمان كانوا اول فرقه مصريه بعد ما كان الروك هو اللي في التسعينات. كان الروك هو الفرقه يعني روك وبيلعبوا كفرز وبيبقى قدامهم 20,000 وكده. ده زمان قوي. اوكي. ايام الحفلات بتاعت مارلبورو وكده. ينفع اقول مارلبورو ولا اقول المنتج؟ ينفع تشرب لا عادي ممكن تشرب مارلبورو. لا ماشي. فوسط البلد بدأوا كان ليهم دور. انا اسف ان انا بقطعك بس انا الحته اللي قصدي عليها انه وسط البلد حتى لو غنوا كفرز او مش كفرز هم بيغنوا بالطريقه الطربيه وفي بقى والعرب فاهم قصدي. يعني جايب يعني صوته على وقتها لايق برضو حتى لو الموضوع مش لايق. انا مش مطرب خالص. خلي بالك هو ده اللي انا قصدي عليه بقى. انا راجل بحب الهيب هوب قوي وبحب الفانك وبحب الريجي وبحب الريجيتون والدانس هول. فرحت عامل فرقه
للحاجات دي وبقول الحاجات اللي انا حاسسها، حاجه في منتهى البساطه. واتقبلت. الحمد بس لله هو ده اللي I think بقوله كمان بقى. ان هو عشان هم شارموفرز بالذات لما طلعوا، يعني مثلا let's say كايروكي ممكن الناس اصلا تبتدي تتكلم ان هم ممكن مش ما يبقوش مطربين عشان هم بيغنوا. هو actually بيحاول يغني. هم الناس اصلا خدتهم from day one، وهو صح وانا غلطان، ان هم actually ممكن يكونوا بيهزر. فاصلا هم ما دخلوهمش في الحته دي. احنا دخلنا في حته ان احنا ساركاستيك اكتر بالظبط من ان احنا كده، وفي نفس الوقت the music is very serious برضو بالظبط. يعني. لا انت بتتكلموا عن حاجات اكشلي ما انا بتكلم كل حاجه فيها حاجه، يعني انت مش هتلاقي الاغاني كلها كده، وفي حاجات دارك كوميدي جدا وفي حاجات وسبيشالي الجديد بقيتوا لما عشان انتوا بتحاول كمان تجدد وازاي كل شويه، لان انتوا تكنيكلي انتوا عملتوا جونر جديد او انا في عيني انا بشوفه مش جونر. الجونر موجوده، هو يعني ممكن اول مره بالمصري بالظبط. يعني ما انا بتكلم هنا في مصر طبعا. طيب ما بايونيرز طبعا يعني بايونيرز حبيبي يعني. لا بجد، وانت بتتكلم ان انت احمد بايونير سايد بايونير بقى. وبعدين انت بتتكلم كمان ان هو حاجه هي حلاوتها ان هي حاجه قديمه، يعني percussions انت في الاخر هي طالعه شويه من percussions، لان انت كل التيمبو بتاعك كل الحاجات جروفي كلها طالعه من percussions في الاخر which is اصلا. انت بتفهم يالا في المزيكا ولا ايه؟ يعني بحاول كده من بعيد. ولا قريت بس هو صح، انا اغنيه ايقاعي جدا بالظبط. احنا اصلا فرقه ايقاعيه، احنا طبالين يعني، احنا الاثنين انا ومو درامر وانا بيركشنست لاتين وافريكان وكده، ومو برضو درامر عنيف يعني. مؤمن وهو عنده 14 15 ممكن اقل كان بيقعد يلعب في جاز بار عنيف مع مزيكاتات تقال وكده. اوكي بس في الحفلات بتاعتكم بيزست دلوقتي بقى درامر. احنا دلوقتي اصل بعد الكورونا بقينا 4، فرة الجميل وفرة برضو ايقاعي جدا، فبقينا فرة مو لبيب ساكسفون وانا، فبقينا 4. انا عندي ساكسفون على فكرة، اشتريته وانا صغير كنت بحبه جدا وعملت كنت بعمل صوت القطر، وبعد كده صوت القطر ده بيتعمل كان بيعلمني نور عاشور. نور ايوه جامد نور. زي ما انت كنت عمال بتقول ان الناس لما بتيجي ترقص والغنى وازاي هو بيعتمد على ان انت اكتر لازم تبقى فاهم ريذم اكتر. بتهيالي اصلا البركشن هي اكتر حاجه ساعدتك في كده. اكيد 100%. انا اغنيه ايقاعي جدا يعني فانت عارف بتسكت امتى، بتتكلم امتى، عارف ازاي تمشي مع انت كانك بتعمل مزيكا بس بصوتك. المزوره بالنسبه لعزف الايقاع، المزوره دي اللي هي العد بتاع الاغاني دي عامله زي قضيب القطر، فهي بتبقى حديده يعني. عزف الايقاع الجامد مش اللي يلعب بسرعه ويعمل حركات وكده، اللي يعرف يفضل تراك كامل بيلعب بيت زي ما هو، فهو بيبقى شارب العده الكليك دي، سواء هيبقى 4 أو 3 أو ايا كان، بيبقى شاربه جواه قوي، فمش ببذل مجهود في الحته دي كمغني انا. بالظبط، ان انا جاي من حته ايقاع وقعدت سنين بلعب ايقاع كتير قوي. اوتوماتيك عندك شغاله تك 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 من وانا اصلا طفل يعني. انا مسكت الطبله من وانا صغير قوي يعني. وكنت بتطبل ايه ساعتها؟ كنت بتطبل بلدي وكده؟ ابتديتها بلدي جدا، وطابور مدرسه وكده، وفي المدرسه كنت على طول في اوضه المزيكا. الشاب اللي بيترفد كل شويه عشان بتطبل بلدي في طابور المدرسه. انا مره كان طابور المدرسه ما كانش فيه ستيكس للدرامز. في اولى ثانوي الكلام ده، كنت لسه جاي بقى من اسكندريه على القاهره، وكنتش طايق نفسي هنا خالص، لسه في الاول خالص وكده، كان الموضوع كان صعب. ومفيش ستيكس في الطابور الصبح، المفروض بيبقى 1 2 3 4 تتربت بتاع جمهوريه مصر العربيه. بالظبط. تتربت دي حاسس لازم ترقصوا بلدي في الاخر عشان تبقى تحيا جمهوريه مصر العربيه. كان الراجل بتاع البي اي هو اللي بيبقى كده، فبيقول لي طبل، بقول له مفيش ستيكس، قال لي طبل بايدك بس. رحت قلب التومتوم ومسكته زي الدف بقى 1 2 3 المدرسه بقى كلها فاهم، بلوفرات بتطير طالعين على الاستاد والطابور طبل مدرس محترم طبل بقول لك. بس هو يعني ده بتهيألي طلع او حاجه اللي خلت الجونر او المزيكا اللي انتوا طلعتوها مختلفه جدا، ان من اول بتهيألي مره او اول مره تطلع على كوميرشال ليفل ان حد يطلع مزيكا من بركشن، مش ان هو طلع مزيكا ودخل البركشن جواها. هي كانت كومبو غريب ومش محسوب يعني. هو جيب طريقه ان انا اللي انا عارفه عن المزيكا هو ده اللي انا عرفت اطلعه لما جيت اغني، فطلع كده يعني. بس فهي عشان كده ممكن تبقى فعلا ليها شخصيه مميزه مختلفه عن اي حاجه تانية يعني.
والحلو اللي انتوا بتعملوه لحد دلوقتي ان انتوا قاعدين بتحاولوا تطوروها بس في نفس الوقت تفضل اكنها لسه في الاسنس بتاعها كده ورا يعني في لسه الكور بتاعها لسه موجود. صعب اصعب جداً. حاجه انا صعب الايام جداً. دي بواجه من اصعب فترات اللي بواجهها فنيا يعني في حته المزيكا وكده دلوقتي اللي هي بعد 10 سنين دي، وازاي هتطور في نفس الوقت. الكلام اللي انا كنت بكتبه يعني انا لو جيت خدت هيت من الهيتس اللي كانت زمان دي نزلتها النهارده مش هتتسمع زي يعني سيكولوجيه الجمهور مختلفه تماما، لغه الشباب اللي في الشارع مختلفه تماما. في نفس الوقت ما ينفعش اتكلم زيهم لان هيبان ان انا بتصابى جدا طبعا. فازاي اقدر اوصل له؟ لان الشاب انت اللي بيجي لك الحفله تينيجرز وعشرينات اللي هم اللي كانوا بيجوا لنا دلوقتي متجوزين ومخلفين وقاعدين في البيت وبيروحوا الشغل، ويوم ما هيعملوا حاجه فن مش هيروح كونسرت ويقف وسط زحمه وكده. طبعا الجنريشن انت تتبدل عليك جنريشن بالظبط يعني. فسستينابيلتي في المزيكا دي حاجه انا بذاكرها دلوقتي اصلا يعني مش بشوفها ازاي تتعمل وكده حوار يعني. لا انا عامه انا فكرت اصلا دايما بالذات معاكو دي كانت اكتر حاجه بقعد افكر فيها يعني ازاي هتفضلوا محافظين على الستايل بتاعكم. انا مش عارف والله انا بعمل عمال بعمل اللي بيطلع بعمله يعني. انا اخدت طريق كده اللي هو ايه الاغنيه اللي هبتديها نخلصها وخلاص يعني. بقعد مثلا انا وامير عيد كل فتره كده بنتقابل دايما بنقعد مع بعض في كافيه معين كده بنقعد نرغي مع بعض كتير قوي. عارفه اكيد هنطب عليكم المره اكيد ما رحت مره لقيتهم كلهم ف من الحاجات اللي بنتكلم فيها فهو فعلا ان الاغنيه اللي بتبتديها تخلصها حتى لو هتطلع وحشه بعد كده ارميها بس خلصها. وممكن البروسيس بتاع وانت شغال عليها ده يوديك في حته بعد كده، لان انت موضوع تطليع الاغنيه ده ما بتبقاش عارف اصلا طلعت ازاي. انت بتقعد مع شويه كده لحد ما تعرف تطلع حاجه. انت ايه اسرع اغنيه عملتوها وانهي واحده وفي قد ايه وايه ابطا واحده عملتوها؟ اسرع اغنيه ممكن البوكسر سريعه قوي كانت ايزي ماني اكشلي 3 ايام شاكي بريك. بس ايزي ماني برضو عشان ما ايزي ماني هي فيلم يعني. انا في اوريدي قصه فيلم كامل عن شباب عايزين يعملوا فلوس بسرعه، وفي اللي بيحاول يبقى تاجر مخدرات عشان يكسب. الفيلم ده خطير عندك جايد لاينز يعني انت ماشي عليه. فانا عندي الناس اللي عايزه تعمل فلوس كتيره بسرعه، فالناس اللي عايزه تعمل فلوس كتيره دي عمل فلوس بسرعه، فاللي عمل فلوس بسرعه ده لو مش جاهز لها هيبهدل يعني. قصدي اللي هو لو بدا يخش مثلا في ان هو عايز يجرب يلعب قمار، بدا يقابل بنات جديده اول مره يشوفها مش عارف ايه، فالسبجكتس كانت مرصوصه قدامي فدي بتبقى سهله انك تنزل من كل سبجكت. وانا احب اعمل اغاني افلام جدا، ودي من الحاجات اللي احنا شاطرين فيها يعني كفرقه يعني. انا واخد بالي عامه ان انتوا اصلا بتعملوا كده كتير. بحب قوي الموضوع ده. اغاني طويله بقى ممكن مفتقد الحبيبه قعدت 1.5 سنة مثلا قعدت. انا دي ممكن تكون من اغنيه المفضله على فكره. بحب الاغنيه دي جدا. انا شايف ان انت فان عامه. ايه ده انا كنت فان اول بقى شارموفرز خالص. والله ايه ده انا السي دي ده كان بالنسبه لي الالبوم ده كان بالنسبه لي يعني انا لو اعرف كنت دفعتك فلوس ان هو بيجي يعني. لا يعني كل الجو بوكسر والشارموفر وكل الحاجات لا دول كانوا شارموفر العظيم. شارموفر العظيم والحته دي لا انا يعني الالبوم ده ياما سمعته يعني. وكوكونات وكل الحاجات دي. الكوكونات دي مش هيت اصلا خالص، الناس قليله بقول لك ايه خطيره. دي من الاغاني المفضله. انا بنتي اسمها سينا كمان فانا اصلا بحب سينا فهي كل لايقه. انا عاجبني اللحظه اللي انا بتفرج عليها والله لحظه والله حاسس ان يعني في فان قابل فاهم النجم. لا بس احنا نقدر الحاجات بعض برضه اتقابلنا قبل كده. ما انا عارف لا بس قصدي يعني انا قاعد مبسوط بتفرج على وخلي بالك انا اصلا انا فان بتاع، انا بحب الراجي، انا بعشق الراجي، بسمع راجي كتير ده باشا. عشان كده بتحب مفتقد الحبيبه هي راجي بالظبط. احنا عشنا مع بعض 4 شهور في امريكا السنه اللي فاتت. اوكي. لو انا في البيت وهو مروح بيخش يسمع غصب عنه بيلاقي جاز وبلوز لحد ما امشي من البيت ممنوع يلمس الريموت. لو انا بقى رجعت وهو في البيت بلاقي بوب مارلي بناخده حقن. ايوه فاهم بوب مارلي بناخده حقن في البيت هناك. بس هو بيجيب من الاخر بوب مارلي الصراحه يعني. هو بيقول الحقيقه وفي نفس الوقت المزيكا لذيذه فانت بتبقى متقبلها بصدر رحب.
يعني عظيم. نفسي يبقى في حد الف تاني. رحمه طبعاً. بقول عليه. وبعدين انا بقعد ابص، يعني بقعد اقول للناس هو بوب مارلي، المشكله ان الناس بصله بصت ان هو راجل بيشرب مخدرات ومش بس هو مش كده يعني. لا هو راجل كان بيشرب ويد بس حتى لو يعني حتى مش فكره الويد مخدرات. ما كانش هو ده القصه يعني، مش شهرته في الويد يعني. هو الراجل راجل عمل انجازات كتير في حياته، راجل سياسي بالظبط. وبتاع. لا سياسي ايه ده، هو هو خلص اصلا حروب يعني في حرب آه. اهليه خلصت اون ستيج. بالظبط. ده حصل. لمس ايديهم يعني كده وهو على الستيج، وان لاف وطلعت من هنا وان لاف. وفي يوم كان واخد طلقه آه. وطلع تاني يوم على الستيج وفتحوا يا جماعه الطلقه اهي وانا بغني لا بالزبط. يعني هو موضوع المخدرات ده ملوش دعوه ببوب مارلي، ده ليه دعوه بالجامايكان كلتشر. بالظبط. دي كلتشر تانية خالص، هم عندهم جبال مزروع فيها والجو عندهم بيطلع الموضوع ده بطريقه مختلفه. مش معنى كده ان انا بحرض الشباب انهم يعملوا كده خالص، انا بتكلم على الثقافه الجامايكيه. ايوه هي ثقافه ملهاش دعوه ببوب مارلي. يعني تلاقي بوب مارلي، تلاقي اي حد من جامايكا القصه دي عندهم يعني حاجه زي عندنا كده لما بتروح اسوان البيت النوبي تتفرج على التمساح في البيوت. هي كل بلد يعني بيبقى لها بس لا انت كده برضو يعني ما بتحرضش حد على حاجه، لانه بيتهيألي اليومين دول اصلا يعني كاليفورنيا خلاص الموضوع بقى ليجل ليه؟ عشان هم درسوا في التحاليل بتاعتهم ان هو لا مش مؤذي قد ما هو طبي، او مين اللي هيستعمله ومين اللي هياخده وبكميات قد ايه واللي عنده ايه ياخد ايه برضو. فاحنا يعني طلعنا بره التابو المعين ده لسه برضو ما نحرضش بس اللي هو ما بقاش ليها، لا ما بقاش زي من 10 سنين اساس كده اللي هو حد يجي يقولها فتقفش عليه وبتاع. لا خلاص بيطلعوا ممكن في تي في شوز دلوقتي يهزروا يحصل كده يعني بيحصل. طب والحياه زي بقى ايلون ماسك كده في ايلون ماسك في جو روجن لما طلع الماركت شير بتاعه نزل. فعلا طبعا. ايه ده والله ده كان جاب الجراف يموت من الضحك. الجراف تسلا بقى كلها تا وبعدين اليوم اللي اول ما شرب النفس ده وقع جاب الارض وبعد كده رجع ابتدى يطلع تاني بقى. طب والحياه بقى ما قبل شارموفرز، احكي لي بقى اللي قبلها. كان ايه؟ كان عملت باندز تانية؟ انا كنت في كايروكي. انا كنت في كايروكي لمده 8 سنين. 8 سنين؟ بس كنت بيركشنست. لحظه، هو كايروكي بقى لهم 18 سنه؟ كايروكي من 2005 مثلا 2003 كمان يا راجل. كايروكي قديمه جدا، سنه 19. كايروكي قصه على فكره يعني. حتى يعني كايروكي كان اصلا الاول ما بداوا كانوا فرقه كان اسمها بلاك ستار اصلا، وبعد كده بعد ما هم عملوا الفرقه مثلا ب3 أو 4 سنين اتقابلنا وهم كانوا عايزين يدخلوا البركشنز وكده. كنت انا قبلها في فرقه اسمها ذا روم، كنا بنلعب كانت مزيكا الكترونيك. اوكي. وانا اللي بلعب الحته الاورينتال، طبلة بلدي ودف وكده. كان عندي 18 سنه ساعتها مثلا، وقابلت كايروكي في الاستوديو وهم قالوا لي تعالى جرب العب معانا. فامير عزمني على الفطار في رمضان، رحت فطرنا بعدين قال لي احنا رايحين نلعب في هاي هيلز. فاكر هاي هيلز؟ طبعا. خيمه في هاي هيلز. ايوه انا فاكر بس يعني مش فاكره قوي بس فاكر يعني. بس ونزلت من غير بروفا ولا حاجه، رحت بقى. بس انا كنت بحب الشباب جدا لان هم كانوا اول مره يبقى في شكل شباب كول كده وفرقه وجيتارات وبتاع وبيغنوا بالعربي. بس الحفله ساعتها كان بيجي لنا فيها 150 200 بني ادم مثلا ولا حاجه. وكملت في كايروكي وكنت في ذا روم وبلعب في فرقه تانية بقى اسمها سوبر سايز. دي كانت في البحر الاحمر، كانت غردقه وشرم وكده. ومن هنا اسم بونجوز طلع عليا غير بوب. انا عندي بونجوز برضه، ده بونجوز درام سيركل. البحر الاحمر. كان اسمي بونجوز ده بعد النفق. هناك اسمي بونجوز. اول ما تعدي الحدود يا بونجوز. بلعب بونجوز بالظبط. بس وكان معايا في الفرقه دي بقى مثلا مروان يونس. يا سلام. الكوميديان الممثل بيعمل ايه مروان يونس؟ معايا في مسلسل دلوقتي. مروان كان درامر وباكينج فوكال. تهزرش والله العظيم. واخوه التوأم كان هو الجيتارست. وقعدنا يعني فرقه قعدت 3 سنين مثلا ولا حاجه. أوكي. دي الفرقه اللي خلتني فاينانشلي تمام. لان انا كنت بروح بخلص جامعه خميس، اركب الاتوبيس اطلع على الغردقه، نلعب جيجايه خميس وجمعه وسبت، خلص سبت اخد اتوبيس بتاعت 1-2 بالليل ده
ارجع على البتاع، اخد دش وانزل اركب اتوبيس الجامعه كده. مفيش ويكندز كان بقى لمده سنتين مثلا ولا ويكند. شم نسيم نفس القصه. كان ساعتها السياحه كمان قويه جدا طبعا. والجونه كان ساعتها ما فيهاش مصريين اصلا. انا بكلمك الوقت ده من 2005 ل 2007 2008 سوري، في الحته بتاعت 2008 كده كان مصريين قليلين جدا، اغلبهم ممثلين مثلا. عايز اقول لك انا في الجونه دي رحت مره 2004 كان في حفله وانا كنت صغير ان انا اروح الحفله، بس يعني مهم رحت الحفله. كان يمكن 250 واحد في الجونه. وقتها ما كنتش عارف ان يعني ايه جونه. وكان في 4 مصريين. واحد من الدي جيز اللي عازمنا واحنا ال3 الصحاب. الباقي كله اجانب، وكان في اوتيل واحد بقى قاعد في خيام حوالينا. وكان حتى ساعتها الكونسبت بتاع الجونه ان هو كان اللي كان بيتقال لنا بقى المكان ده يا جماعه، كان بالنسبه لي بقى لسه اول مره اشوفه. وهو كان ساويرس عايز ان المكان ده يبقى الارتستس، وهو كان فعلا بيسابورت قوي ده. فيبقى مثلا يلاقي ارتست قوي وعنده باشن ومش عارف ايه، يديله مكان يعمله بار بسعر حلو وبيت وتمسك انت انترتينمنت عندي في الحته دي مش عارف ايه. كان بيعمل حاجات كده كتيره في الوقت ده. وبس. وكملت مع سوبر سايز ومع كايروكي، كنا بنلعب في الساقية. وبعدين بدأت بقى ألعب أنواع بيركشن مختلفة. بعد كده بيركشن شو بدأت 2008. دي فرقة كلها إيقاع بس. كنت أنا وبوب وميزو من وسط البلد، وشمس وأحمد علي وأحمد هشام ومو. انت تاريخ يا معلم. ده انت يعني لا تاريخ ما قبل التاريخ كلنا على فكرة كلنا. ومو نفس القصة يعني. مو كان في رسالة وكان معايا برضو في بريكاشن شو، وكان بيلعب مع ناس كتير قوي كبار اصلا جدا يعني، اكبر منه كسنا يعني. بس بريكاشن شو دي كانت فرقه ايقاعيه بس. كان اول مره يبقى في فرقه ايقاعيه كامله في مصر، وبنلعب كلنا انواع بقى بريكاشن لاتين وافريكان وكيوبن، وكان الموضوع صايع يعني. وبس. وبعدين يعني توكاتت شورت 2011 كانت نقطه الافتراق عن كايروكي، لان هو كان لازم ناخد قرار ان دي اهم حاجه عندنا خلاص. وبدا مثلا كان ادم الالفي اللي هو بيزست كايروكي كان بيشتغل في شركه كوربريت، قال انا هسيب الشغل وكذا كذا. ده وقت الديسيجنز بقى خلاص. قرارات مصيريه. وفي ناس قال لك لا انا هسافر بره، طب لا انا هقعد مش عارف ايه. كله قعدنا قاعده كده قال لك كايروكي يا جماعه هو اهم حاجه في حياتنا، امان ولا لا؟ فانا كان بالنسبه لي كمزيكا مش قريبه من قلبي ان كايروكي برضو امير از ستوري تيلر. والقوه في كايروكي في الكلمه وفي المزيكا اللي لايقه على الكلام وكده. وانا عازف ايقاعي، انا بحب الرقص قوي يعني. هم عندهم الكلمه هي الاساس وبيتبني عليها الباقي. انت الايقاع هو الاساس وبتبني عليه الكلام ده في الوقتها. انما دلوقتي موسيقيا حتى الموضوع تطور جدا عندهم وعندنا وكل حاجه يعني، بقت الموضوع بقى مختلف تمام. انت بتتكلم في 2011 وكان 2011 دي بدات كايروكي بوم جامد قوي بعد الثوره. احنا الحفله اللي فيها 500 600 بقى فيها 5000 6000 على طول. صح. بس فانا قلت لهم انا مش يعني مش هقدر اكمل وكده، لان ما كنتش عارف اطلع اللي جوايا. وقاعد بذاكر بريكاشن وكده، بس النوع اللي انا بلعبه مش لايق على المزيكا، وكان اغلبها حتى مش عارف تلعبه في في الكونسرتس اللي انتوا بتروحوها يعني. بالظبط اكننا متكتف يعني، اكن حد مكتفني. وفعلا كان ممكن بطني توجعني من كتر ما انا عايز العب يعني، فاهم قصدي ايه؟ ففتحت مدرسه ايقاع اللي هي اسمها بونجوز. دي اللي هي لحد دلوقتي؟ انا دلوقتي بعمل درام سيركلز بس مش بدرس. عشان انا عاجبني فشخ، عايز اكلمك في الموضوع ده بس مش هي دي نفس المدرسه. الاسم نفس الاسم. انا عامل كنت بونجوز ستوديو وبونجوز درام سيركل. الاستوديو قفلته لان انا عايز كونسيستنسي في التدريس، اللي بيبتدي لازم يخلص الكورس وكده، وانا دلوقتي المواعيد مش هتبقى زي من زمان طبعا. بس فتحت مدرسه الايقاع، وكنت مشيت بقى من شركه البوست. انا كنت اشتغلت بقى ادفرتايزنج وبوست، كل ده على جنب المزيكا وكده، جرافيكس وبتاع. سبت بقى الكلام ده خالص. واشتغلت بقى، فتحت السكول دي وبقيت بدرس بيركشن. وفتحنا برضو دانسينج كلاسز، كان فيه هيب هوب وسالسا وكابويرا، كانت في المعادي. وبدأ يبقى عندي ستودنتس كتير جدا، وعلمت ناس كتير قوي يعني. بيركشن جيمبي بالذات اللي هي الآلة الأفريقي دي.
وكان بيزنس بيزنس. الطوال اللي جنب بعض دول دي الكونجا. لا الجيمبي اللي هو اللي هي بتبقى اللي هي دي. هي دي اكتر حاجه انت بتلعبها دايما كده. انا بحسك دايما بشوفك في الفيديو دايما اللي بتتعلق دي وكده. هي دي آلتي يعني الاساسيه. بس واحنا اثناء بقى المدرسه دي كنت اروح بقى المول بيت كذا كذا. بعد كده بدانا خلاص نسجل اغاني، سجلنا بتاع 10 اغاني مثلا عند مو في البيت. بعد كده خدنا اوضه في بونجوس، بقى ده استوديو شارموفرز، فبقى عملنا اللي هو شركتين مع بعض. كل ده على صغير جدا يعني. بس احلام بقى بتتحقق فاهم ليه ما كانتش بس. وكان ما بننزلش، قعدنا فتره كبيره ما بننزلش حفلات، سنتين مثلا بننزل اغاني اونلاين بس. وفلما نزلنا حفلات كان الاقبال جامد، فبدانا ننزل حفلات. رحت قافل بونجوس بقى. اوكي. الاستوديو بتاع التدريس ده قفلته خالص، حتى ما بقاش بتاعي يعني. بس طب انت بيتهيألي الحاجات دي كلها نوعا ما في ناس كتير عارفاها صح؟ الفانز السوبر فانز القريبين عارفين. فاحنا عايزين نرجع بقى لما قبل البحر الاحمر. ايام الكحرطه. انا ما لم يعلمه المشاهدون. انا كنت عايش في اسكندريه مع بابا وماما واختي. فين بقى؟ في ميامي؟ لا دي الحاجه الوحيده الغريبه اللي هو عارفها. بقول لك ايه، انا بجد انا محتاج اثقف نفسي اسكندراني جدا. لا انا كنت في مصطفى كامل عند جدتي، قعدت فتره عشان ابويا كان عايش بره. وبعد كده رحت عمان. معلش انا عندي فضول فظيع. سلطنه عمان. وبعد كده نقلنا رحنا رشدي. وانا يعني حياتي كانت حلوه يعني. ما كان عندي اللي هو حياتي اللي هي في المدرسه، في الطبقه الوسطى بتاعتنا كلنا اللي هي كنت في مدرسه لذيذه جدا. وماما كان عندها جاليري في مكان في اسكندريه حلو وكل حاجه. بس انا ما كنتش شاطر خالص دراسيا يعني. يعني ومش عشان انا مثلا لعبي او كده، او انا ما كنتش مش جايه معاك خالص. عرفت بقى عرفت السبب وانا عندي شغال مش جايه. مش الكونكشن قاطع شويه يعني. انا اقول لك على حاجه، الريماركس في الريبورت كانت دايما احمد is very smart but he needs more concentration. عرفت بقى ان انا عندي ADHD وانا عندي 30 سنه. فهمت اصلا يعني فاهم قصدي ايه؟ فهمت وما كنتش فاهم خالص. بس فعلا دايما كنت بحاول الجا. حتى لما دخلت كليه، دخلت فنون تطبيقيه، برسم وكده، كان كل حاجه رسم كله في الكرياتيفيتي مش في وكنت شاطر جدا في الجامعه يعني. اول ما الموضوع جه على هواك. يعني بس لحظه، انت كنت في اسكندريه. اكمل اسكندريه ونقلت انت بس انت قلت نقلت القاهره في اولى ثانوي. دي كانت مأساة دي بقى نقلت ليه؟ دايما الاسكندراني اللي هو وهو صغير لما بيجي القاهره بيبقى بالنسبه له لا كانت صعبه. واحنا بيتهيألي بالنسبه لنا برضه اسكندريه. انا تخيل انا قلت ان اسكندريه اولى ثانوي دي انا كان زماني قطع. هو كان في بيف برضه واحنا السن الصغير ده بين الاسكندرانيه والقهراويه. يعني مثلا احنا بقى في العجمي واحنا صغيرين. العجمي كان يجي القهراوي تعرفه يعني بيبقى داخل جاي مبسوط زياده عن اللزوم. انت عارف في البيف؟ انا عارف لان انا كنت بروح العجمي. الاسكندرانيه في الكهرباء. انت من القاهره؟ ايه يا معلومه انت بتشتمني؟ بالظبط. ايه من القاهره دي؟ كل حاجه بيبان في ثانيه. الكهراوي ده بيبقى داخل. احنا في اسكندريه بنقول كنا على السوالف قطاط. ماشي. انا حاسس ان احنا هنبتدي نتهزق. لا والله خالص يا عم. ما انا خلاص انا من هنا، انا كل اخواتي هنا بس. وكل الاسكندرانيه على فكره هيجوا هنا. هم خلاص. أيوة. بس هو الشغل اللي بيقعدوا هناك اللي عندهم مصانع بس. يعني اللي ابوه عنده مصنع بيقعد هناك عشان ده فاميلي بيزنس. فكان الكهربائيه بيعملوا كان سوالفهم في سننا ايام ما احنا كنا مثلا صغيرين كده. كان في ده. انت كانت سوالفك طويله. لسه موريله صوره امبارح يعني. ليه هنا مثلا؟ ليه بينزل تريد مارك؟ ليه انت ليه سايب سوالفك يا بتربي سوالف؟ بس فكان في بيف معين بالذات واحنا في ثانوي واحنا صغيرين كده اعدادي. واحنا الاسكندرانيه ما عندناش كان خروجات في الوقت ده خالص. هو بحر فين يا عجمي. ما يعني ما هو بقول لك هو يا عجمي. ما انت بس انت طول الشتاء مفيش حاجه كافيهات طبعا. مفيش حتى كافيهات اصلا. مفيش حاجه اسمها كافيه. منتزه في كابينه. فاهم قصدي ايه؟ يا اما العجمي يا اما بعد كده 6 اكتوبر اللي هي شاطئ النخيل دي وباظت بسرعه قوي. وبس كان هو ده اللي بيحصل يعني في اسكندريه. بس فلما انا جيت بقى عرفت ان انا رايح لهم. راح للاعداء. راح بتوع القطاط. خد يلا. طب ربي سوالفي ولا ايه؟ طب هعمل ايه طيب؟
بس فجيت بقى كان لا قعدت فتره كنت ممكن اقعد ساكت كتير جدا، لغايه ما حد يكلمني ارد عليه زوري يوجعني، مش عارف اتعامل. قعدت شويه مش عارف اتعامل، بس انا حظي كان حلو، انا رحت مع ابن خالتي المدرسه، وابن خالتي ده اخويا حبيبي يعني، كنتوا عاملين تيم بقى. فكنا مع بعض في الفصل، واصحابه وصحابي وكده، بس هم كانوا مختلفين عني تماما في الوقت ده، بس تطبعنا ولحد دلوقتي في منهم ناس اخواتي وحبايبي جدا. بس كانت مرحله قويه قوي النقله دي. واتشقطت بقى من مين؟ لما جيت اللي هو وانت بتتكلم طلعنا نزلنا طبعا في الاول بعد كده لحد ما كل حاجه بقت تحتها كسره، بالذات في المدرسه، لان انا كل حاجه كان بيتقال ايه، كل حاجه استيكا جوما، طلعت نزلت اكلت شربت مش عارف ايه بتاع كل طبعا. الكلام ده، فاكيد كان في ايه فبدل لما ايه خلاص بقيت من كتر القعده هنا، بس لحد دلوقتي فيها فلتات بتيجي يعني بتيجي برضو. وانا بموت في اللغه الاسكندرانيه، انا بموت في اسكندريه والاسكندرانيه طب واصحابك بقى اللي في اسكندريه صحابي صغرت في نظرهم لا لما لا نقلت لا القاهره؟ لا وقتها يعني زمان يعني. لا بالعكس، ده هما بقوا بيجوا عشان الخروجات بقى هنا، والدنيا هنا مختلفة تماما وبتاع، بالذات واحنا في الجامعة كمان. فبقيت انت الخروج. بس انا ساعت اصلا متأخر يعني، انا ما يلا نروح عند بوب القاهرة. ساعت برضو انا ما ساعتش بدري يعني، ما كنتش طالع في ثانوي قوي مثلا، وكنت جيت هنا في مدينة نصر، عالم تاني برضو هنا. القاهرة برضو ايه، مدينة نصر حاجة، ملهاش دعوة، المهندسين حاجة طبعا، مصر الجديدة حاجة، احنا بنتكلم حاجة رابعة بقى، لبس، ايوه كله أيوة. بنوع بنات طبعا كل حاجه، وانا مش فاهم حاجه بقى، انا جاي احنا كلنا عارفين بعض، بنروح نقعد في النادي وخلاص يعني. فاهم قصدي ايه؟ فانا جاي مش فاهم حاجه خالص، فانا كان بالنسبه لي القاهره هي مدينه نصر، بس جنوط وعربيات بتعمل كده، وخناقات كتير كل شويه خناقه، وكشري التحرير وخناقات وكشاك. طب اكلت بيستي ولا كشري التحرير النهارده طيبه مول وجنينه مول يا مان، يا نهار اسود، وخناقات بقى، فاهم سودا، فاهم اي مصيبه اي حاجه بتحصل فيه كده مشاكل طول الوقت. هي دي كانت دي مدينه نصر. ابعت هات بقى ميكروباص من اي حاجه، مكرم عبيد والسابع والثامن ومدارس وسانت فاطمه، وسانت فاطمه في ناسها وفي مش عارف ايه، كان سيستم. واحنا بيس اند لاف في اسكندريه فشخ يعني، في مصايب بس قصدي مش ده، احنا لا فعلا مايوهات وبحر وكده يعني، فاهم؟ احنا ناس فريش وبعدين انا برضو ما كنتش شوارعي قوي يعني في اسكندريه، فاهم؟ انا كنت برضو واد لزوز قوي بس واروح الجاليري وارجع بالجاليري يعني يا موضوع حاجه رسمنا ايه النهارده يا ماما وكده، حاجه اكسلانس. انا على فكره ماما عندها جاليري برضه. والله عايزين نعرفهم على بعض نشوف يطلعوا فن ايه. بس بقى فجيت قعدت في مدينه نصر شويه، بعد كده رحت بقى كوكب الجيلي بقى، رحت المعهد العالي للفنون التطبيقيه. ده بقى كان بقى ده ايه زمالك ده؟ لا ده 6 اكتوبر، ده حاجه كده تاني فنون جميل مختلفه تماما. بس لقيت نفسي بقى في 6 اكتوبر في المعهد. لا عشان ما 6 اكتوبر فيها برافو، بيتقال لي برافو، انا اول مره يتقال لي برافو في حاجه دراسيه، فاهم قصدي ايه؟ بس كنت بقى برسم وبتعلم رسم قوي، وبعدين احنا عائلتنا كلهم مهندسين. اوكي. يا فنون جميله يا هندسه كله، ابويا بجدي بعمتي معمار بقى، معماري، وعمتي كانت ديكور، وجدي مدني، فكنت شارب جو اللوح والقعده والحاجات دي، فكنت مبسوط بيها. بس بقى طب بالمناسبه اقول لك حاجه بقى، 5 سنتي جت بسبب الكرسي بتاع اللوح ده. يعني ايه؟ اقول لك انت فعلا لما تنزل الصبح واللي هو الحارس بينظف السلم اللي هو بتاع اللي هو بيرميه من الدور ال 14 ينزل هو ينظف لوحده دي، واللي هو البنطلون اتبل في الشتاء هنا دي، والكرسي بتاع اللوحه كان عالي، فانت بتبقى الحته المبلوله اللوحه الرسم اللي هي اللي عامله كده دي والكرسي بتاعها عالي، اللي هو بيبقى كرسي مدور عالي تمام كده. عرفته. بس فانت بتبقى بترفع رجلك، فلما ترفع رجلك كده البنطلون بيروح مرفوع سنه كده، بيلمس بقى الجلد في اخر 5 سم البنطلون المبلولين. عانيت انا منها من شوف الديتيلز. والله سيد ده مات، الله يرحمه يا عم سيد. كانت الفكره كانت جت من الحته دي، ان انا فعلا كان يوم ما بلمس البتاع ده وافضل قاعد والهوا داخل فين في 6 اكتوبر. بس احنا برضو كانت بنطلوناتنا يعني تقرف يعني، احنا كنا يعني انا والله العظيم عندي بنطلونات كانت هي المفروض تبقى مدوره كده من تحت، الحته اللي ورا دي
في خرم عامل كده من كتر ما نزلت تحت الجزمه. ايه دي اوسخ موضه نزلت في التاريخ. هي ايه معلش البشريه. عارف لما تبقى الجينزات بتاعت زمان لما يبقى من ورا من عند الكعب كده بيبقى مقطوع. نازل تحت الجزمه فيبقى مقطوع. لا بس انا كان لو مش مقطوع ببقى احس انه ايه ده في حاجه غلط. في حاجه لازم يبقى مقطوع طبعا. فهو وقت كان الشباشب كمان زباله الشارع بالميه بالقرف. ايوه ده وقت ما نزل الشباشب ومصباع كمان. ايوه الشباشب على الجينز. ايوه بقول لك ايه، انا امي كانت يعني هتبرع عني. انا كنت بروح الشبشب، ممكن اروح فرح بالشبشب. انا يا باشا شبشب والشورت فوق البس لك بدله ما عنديش مشكله. احنا عايز اقول لك بقى اسكندريه في موضات تانية. ما تهزرش والله. بنتكورات بقى. لا يعني في جزمه اسمها شروكي مثلا. والله العظيم الكلام اللي بقوله ده الاسكندرانيه اللي في الثلاثينات هم اللي هيبقوا عارفينه بس. ايه الشروكي دي؟ الشروكي دي جزمه يا معلم قذره جدا وكانت غاليه جدا. ماشي في نفس الوقت كانت بتبقى هنا نعلها ده مثلا 5 سنتي هنا كده برضه وجاي كده ونازل كده وكعب هنا كده. وكان ايامها البنطلونات الانتربول الشارلستون دي السوداء. تروح انت نازل بقى كمان بيه كده فوقيه. وكان بيتباع عند محل واحد اسمه بلوب الجزمه دي. يعني اللي هي دي في اسكندريه. دي انا لما جيت هنا لقيت انه ما فيش ما فيش بلوب. لا انا ما كنتش لابسها بس ما فيش حد عارفها. فاستغربت ان في جيل كامل. انا بالنسبه لي ده العالم. لا احنا نفتح بلوب هنا بقى. ايه عندنا كان عندنا طلع موضه كده شويه الجزمه السيفتي. طبعا دي بقى من كتر الخناقات عشان تخش ببوز رجلك تقوم مديها في قصبه اللي قدامك ينزل كده ينزل. أيوة. سلو موشن قدامك. دي نزلت دي جامد. شر برضه. انت لابس جزمه سيفتي؟ طب تعالى والنبي عايزك في خناقه. ايوه دي بجد على فكره. ده بجد على فكره السؤال ده كان بيتسال في اول الخناقات. لا والله. والله. السلام عليكم لابس سيفتي. والله ده بجد. ايوه انت لابس سيفتي عايزك في خناقه مش تهريج. اصل دي هتخش تشيل. طب في معلومه بقى تانية. في مدينه نصر شوف مش هقولك في اسكندريه ما كانوش بيقولوا على البنطلونات الباجي كانوا بيقولوا عليها فانكي. لا ايوه وجا فتره كمان كانوا مسمينها الجينكو اللي هو الفوبو ده. ايوه كانوا بيقولوا عليه فانك. انا جاي من هناك واحنا اسكندرانيه بنحب الباسكت قوي. ففي حته الواسعه اللي هي نازله هيب هوب في الحوار كده. فانا بقول باجي لا مش باجي ده اسمه فانكي بنطلون فانكي. ودي كانت مشكله بالنسبه لي. موضوع بنطلون فانكي دي كانت مضايقاني قوي. بنطلون فانكي. طب اقول لكم على حاجه في اسكندريه كمان حلوه. كلنا خلي بالك احنا فيرجنز اسكندريه يعني. طب اقول لك على معلومه. انت عارف راس السنه بيحصل ايه في اسكندريه مثلا؟ ايه الساعه 12 يعني؟ لا حاجه في اسكندريه كله بياكل سمك. لا الساعه 12 يا معلم الناس كلها بتطلع من البلكونات ترمي ازاز واكياس ميه. ايه ده؟ والله العظيم ازاز. يعني هي عاده من ايام الاحتلال. كان هو فيها دم بيرمي اخر كاس في السنه. ياخد الوحش مثلا وكده. بس احنا طبعا خد الشر وراح يعني. احنا بنتكلم ان عربيات البلديه بتنزل تاني يوم الساعه 5 الفجر عشان الموضوع ده. ولو انا مثلا في بره البيت لحد 12 الا ربع انت فين يا مجنون؟ لا اجري يا بومبو. والله. واللي هو نستنى ولو بيبقى دايما في امتحانات فنحاول ان احنا نستنى عشان نرمي اي حاجه. واللي هو لا اصل انا تاني يوم بقى ماما ما رضيتش فانا رميت اكياس ميه. ما تهزرش يعني. والله. وبرطمانات. واللي يقول لك انا حطيت برطمانات في الفريزر فرميت برطمانات بتلج. فالمكواجي مثلا في الدور الارضي يطلع بصندوق بيبسي على الترام كده. لا يعني وحوادث بقى. انت بعد الساعه 12 لازم تلبس بتاع على دماغك وبتاع. ما تنزلش الشارع. الشوارع فاضيه. انت الكورنيش فاضي. الشوارع الرئيسيه فاضيه مفيش حد بيمشي في الشارع. وبعدين في ناس كانت بترمي مثلا كرتونه ويسكي كامله ازايز ويسكي كده كامله. كان في بقى مناطق الشعبيه يقول لك ده في كابينيت رمى وقع على مش عارف مين كده بقى حاجات كده. والله الحوار ده اسكندرانيه بس اللي عارفينه حوار راس السنه ده. الناس كلها بتطلع ترمي. قال لك في كابينيت رمى. الواد حماده لابس كابينيه في دماغه. انا عمري ما سمعت عن حوار. عمري ما خش على اليوتيوب كده اكتب راس السنه احتفالات. طب وده لسه؟ اعتقد لسه. انا بقالي كتير قوي ما حضرتش راس السنه. اقسم بالله اروح احضر راس السنه اخد معايا احلى كابينيه واروح اطلع دور عالي في سيدي بشر. حوار يعني. اللي هو تاني يوم بقى في المدرسه بنقعد نتكلم مين رمى ومين ما رماش وفي ناس اللي هو انا امي مثلا كان لازم انام بدري عشان عندي امتحان فرمي كيسين ميه الساعه 9 فاهم قبل ما انام كده. طب والله لا ارمي. ايه موضه ان واحنا صغيرين كنا بنرمي حاجه اذى فظيع. كنا بنرمي حاجات من البلكونه. كنت بتفنن. انا بقى كنت ساكن جنب نادي اليوبلس وكنت بقى بروح التمارين كلها. انا نادي اليوبلس ده يعني كانه الليفنج. كنت بنزل 8 الصبح
انزل البسين واغير واكل واستحمى واعمل وبتاع لحد الساعه 12 بالليل يقفل الباب يقفل النادي، افضل قاعد شويه وممكن انط الصوره اروح عشان بيبقى قفل فاهم انا والشباب يعني. فانا كنت باصص على السنتر كورت اللي هو الملاعب وكده. يجوا بقى عندي بس ما اعرفش دلوقتي ممكن يجي لي وقف من النادي بعد اللي هقوله ده، ولا اجيب بقى كرتونه بيض. طبعا امي ما بتبقاش في البيت يعني. ده مش هالوين ولا حاجه، ده كده لا ده يوم عادي ده كده اللي هو ايه وانا كنت في فريق هاندبول فاحنا كلنا دراعات مرزبه يعني. ونطلع يا ابني من الدور التاسع وهات لك كرتونه بيض واللي اشول واللي ايمن وسيري بو على السنتر كورت بقى وعلى الشارع. هذا من غير ما ملوش اي مبرر. ملوش اي مبرر فعلا. اتس نوت ايفن فاني يعني. لا وبس ساعتها كنت بتضحك جامد. لا كنا بنموت. بنموت وهات بقى الاقرع ده وهات مش عارف ايه انا كنت احب ارمي حاجات برضو لحد يوم حصل لي موقف بطلت خالص. كانت ست كبيره رميت صاروخ وست كبيره راجعه من جمعيه جايبه قراميط والقراميط عايشه فاتخضت. دخلت قصه والله العظيم هي قصه غريبه. فاتخضت القراميط نزلت تجري في الشارع بقى فاهم. انت عارف القرموط؟ عارف القرموط طبعا بيبقى في ميه الحلوه هو بس انا عارف. بيفضل عايش فتره بيفضل عايش فتره إيه طويله. تجري في الشارع دي يعني انت لما بتجيبه انا من يا جماعه انا في ايماجينيشن دلوقتي في سين في دماغي لو وريته لكم بتلم القراميط في الشارع والله ايه والله. هات لي القرموط بس فثابت عليا جدا الست انها قعدت تلم والناس بقى بيلموا مع القرموط ده بيتحرك يعني عايش يعني. القراميط نزلت تجري في الشارع. فبطلت تقول انا قصصي غريبه. اتفضل يا فندم. بس انت لو خدت بالك كل الحاجات اللي انت بتتكلم فيها دي هي تحسها كلها ميك سنس ان انت في الاخر طلعت المزيكا بتاعت شارموفرز. اسكندريه والبيس اند لاف اللي انت كنت عايشه والجو اللي انت كنت عايشه كله كان جو ارتستيك جدا. عيلتك كلها اصلا ارتستيك كلهم اللي مهندسين دي حقيقه او فاتحين جاليريز. وبعدين كنت كان هناك في هيب هوب كتير في اسكندريه جدا. بالظبط. الهيب هوب او الراب يعتبر بدأ في اسكندريه. تقدر ترجع تعيش في اسكندريه دلوقتي؟ دلوقتي صعب جدا يعني. لان اسكندريه زحمه قوي دلوقتي واتغيرت يعني. قوي بتاعي لا يعني صعب دلوقتي صعب. ما بقتش هي نفس اسكندريه بتاعت زمان. لا والكباين والجو. لا ما فيش كل ده يعني ممكن مش منتزه بيقولوا خلاص كمان اتغيرت خالص. ما بقتش زي الاول. واغلب اصلا اصحابي اللي احنا كنا هناك دول كلهم اغلبهم هنا. قليل قوي اللي هناك اللي هو عنده فاميلي بيزنس او كده هو دول اللي قاعدين هناك. بس لا صعب اسكندريه دلوقتي صعب شويه بالنسبه لي يعني. بس انا بموت فيها. انا بحب اسكندريه في الشتاء. اسكندريه في الشتاء خطيره. دي حقيقه فعلا. طب ايه مشاريعك مش بقى مشاريع جايه زي اغاني وكده؟ ايه النكست ستيبس ايه اللي جاي او ايه اللي نفسك تعمله؟ نفسي اعمله والله. انا نفسي افتح محل همبرجر جامد. هي دي من الحاجات اللي عايز اعملها. وبس انا مش بيزنس مان شاطر فعايز بس حد يبقى. اشمعنى بقى همبرجر؟ بحب البرجر قوي عندك حاجه خلطه سريه وبعدين يعني لا احنا عندنا الشعب هنا لو في برجر جديد فيه تفصيله صغيره بيمشي. ولو ما فيهوش مع عم حسني كنا بنروح على العربيه زمان. عم حسني ده غريب جدا الموضوع ده ايه ده هو برجر زي بتاع البيت بالظبط. هو بالظبط مفيش حاجه ولا حاجه هو احنا كنا بنروح ايام المدرسه كنا زي عربيه زي عربيات الكبده والسجق وكده. كان في واحد في شارع الاهرام بس ده بقى منتجع بعد كده باشا. لا هو دلوقتي ده الراجل ده بينافس ماكدونالدز يعني. ايه ده بينافس عين السخنه يا باشا. لا الرزاق برضه. لا انا عايز افتح سايد بزنس فعلا عشان تأمن عشان يبقى يعني يبقى كده الدنيا برضو كده بس. وعايز امثل برضو. طب يلا بينا. تيجي نمثل يلا والله. ايه ده نمثل جدا. يعني ولعلمك اول سنه اقول كده في حياتي السنه دي. شكلك مطلوب جدا. لان انت شكلك اللي هو ابن البلد. اللي هو يعني الايجيبشن يعني دايما يعني انا مثلا عندي مشكله في مصر فظيعه ان انا شكلي اجنبي. ودايما المصري يحب يريليت. ايوه طبعا ميك سنس. اي حد يبقى شكله المصري الصح اللي هو الاصيل فاهم اللي هو مسمر سيكا اللي هو فاهم قصدي. ده اللي اصلا بياكل مع الناس جدا. ايوه فانت لو دخلت ايدي على كتفك. انا لسه السنه دي بقولك اول سنه احس ان انا عايز اعمل كده يعني. اشمعنى بقى؟ لا احس ان انا لو ركزت هعرف اعمل كده.
وحاسس ان انا محتاج مخي يتشغل بحاجه ارتستيك تانية جنب المزيكا، تملى ومحتاج اشوف ناس مختلفه في ظروف مختلفه كتيره، وده هيتحقق في التمثيل. يعني محتاج ان انا ابقى بخرج من الاستوديو شويه، لان موضوع ان انا اخرج من الاستوديو بس لما ابقى باجز ده وارجع تاني دي وصلتني في حته ان مخي لا، محتاج ان انا اقابل، محتاج اشوف واحد زعلان من حاجه عشان تعرف تبدع كمان، عشان حد يساعدك في المزيكا كمان مش بس في انت بتحاول تجت انسبايرد بالظبط، وده لازم. طب اقول لك على حاجه، تعالى نرجع لنقطه جامده قوي بقى، موضوع الكتابه زمان والكتابه دلوقتي مثلا. يعني انا اول ما بدات شارموفرز كنت قريب قوي من حته ان انا كنت بركب مواصلات زمان كتير، جميع انواع المواصلات في اسكندريه، قليل شويه في اسكندريه، بس لما جيت هنا لقيت ان هو ده النظام اللي هو ايه، كان بالنسبه لي وانا في المدرسه بروح بركب اتوبيس عام، بعدين مش عارف ايه بركب تاكسي، وانواع التكاسي بقى اللي بقابلها. كنت بتدفع التاكسي؟ طبعا. ايه السؤال ده؟ يعني يجي منين يعني؟ هبقى اقول لك ماشي. وبعدين ايه، مثلا ابقى رايح بآلاتي في تاكسي كتير، فكل واحد منهم بيفتح معايا ايه اللي كان عايز يبقى مزيكاتي وما نفعش عشان بابا مش عارف ايه، واللي اصلا مزيكاتي، واللي كان مش هقدم في استوديو الفن واترفض ونفسه، كلهم ادوني ارقام تليفوناتهم، قصص طول ما انا ماشي بسمع قصص. بعد كده بعد ما بدأنا بقى نشتغل ونخش في موضوع الاستوديو قوي وكده، اللي هو بقى 8 سنين مثلا اللي فاتوا، ما بشوفش بقى بالعالم ده، ما بشوفش حد خالص. فده بيأثر طبعا، لان هو كده انسبيريشن دي انت بتبقاش عارف ان انت بتجت انسبايرد دلوقتي، انت هي بتحصل وبتتخزن وبعد كده بتطلع، وممكن اصلا لما تطلع بعدها تعرف انت يو جت انسبايرد ليه. طبعا. انا كده ما اعرفش الناس كلها كده ولا لا، بس انا واحد اللي هو لو بطني وجعاني مش هبقى عارف بطني وجعاني لما واكل كنتاكي امبارح مثلا. دايما الناس لما حاجه دايما الناس بتطلع حاجات مختلفه لما بيكونوا في uncomfortable situation، يعني دايما بيبقى حاجه جديده، مضطر ان انت عارف تطلع افكار جديده من نفسك عشان تطلع بره uncomfortable situation ده 100%. وده حاجه اصلا اكروس. حتى يعني انا مثلا كنت من فتره ابتديت اتمرن حاجات مارشال ارتس وحاجات من دي، شفت قد ايه انا اختلفت بعد ما ابتديت مارشال ارتس. ابتديت اصلا مخي يشتغل، لان انا بقيت كل يوم بتحط في موقف زباله، فاهم، واحد واقف نايم على وشي، فاهم. ايوه. فكل يومين ثلاثه ده جوجيتسو. فبتوصل بيبقوا معقدين شويه على فكره، بس مش مشكله، مش لازم نتكلم في الموضوع. فبتوصل لمرحله في الاخر ان انت فاهم كل يومين ثلاثه محطوط ان انت لازم تفكر ازاي انا هطلع من البوزيشن ده، ازاي هعمل كذا، ازاي هعمل كذا. وبقيت بلاقي نفسي ان انا بنتج في حاجات تانية، طبعا مش لازم تبقى في الجيتسو، انا اصلا بنتج في حاجات تانية خالص 100%. لا انا يعني متخيل مخك بيعمل يوجا هنا في غابه يا باشا، كله بيصب في شلال واحد بالظبط يعني. ايوه دي حقيقه. فان انت اوعدك في الاخر في الاستوديو كان ايماجين ان هو طبعا عامل لك عارف موقفك كده شويه. يعني حتى بقيت عايز اطلع منه كتير، بحبه وكل حاجه، بس ببقى محتاج اطلع منه كتير. انت ممكن بقى تطلع منه بالتمثيل، تقابل ناس جديده في لوكيشنز جديده، افكار جديده، وفي نفس الوقت انا بتغذى على الانترتيننج الناس. لا وكمان هتقرا قصص مختلفه بالزبط. تخليك تفكر في حاجات جديده. بالظبط. ما هو حلاوه التمثيل اصلا ان انت كل يوم عايش شخصيه جديده ومباحه، حتى لو هي ممنوعه في العالم. ايوه فاهم قصدي؟ يعني انا النهارده ممكن ابقى حرامي وانجويت، وممكن ابقى مش غلط وماما هتقول لك برافو. ايوه ممكن تاخد جايزه. ايوه بالظبط. ايوه تمشي طلعت حرامي كويس قوي على فكره. ايوه ما شاء الله. ايوه اتس فيري تشالنجينج بالنسبه لي انا، الموضوع از فيري تشالنجينج. انت راجل مثلت كتير وكده، فممكن ما تبقاش حاسس بالظبط زي ما انا حاسس. انا اللي حاسه ان هو تشالنج ابن لذينه، هو تشالنج، لان انا لما بشوف نفسي في صوره اصلا ببقى شويه يعني فاهم، لما بسمع صوتي لما برضو تشوف بقى نفسك مش بوب، لما تشوف نفسك اسماعيل الحلواني مثلا بس بقول لك ايه، عالم يعني لو حبيته هيبقى ادمان بطريقه بيتهيألي زي يعني المزيكا برضو انا بشوفها ادمان للناس اللي بتحبها. بيتهيألي هتخش في عالم جديد وهيساعدك فعلا في كل حاجه تانية. وتغيير منتج، مش تغيير ايجابي، مش تغيير سلبي. ايوه فاهم قصدي؟ ايوه. طب بما ان احنا بقى بنتكلم عن الانكمفتبل سيتويشنز، اول مره طلعت تغني لايف اون ستيج في حفله الشارموفرز كنت حاسس بايه؟
ان دلوقتي سبوت لايت عليك وانت النهارده قايم بالحفله وهو فيها غنى كتير؟ اول مره شارموفرز مش اول مره اون ستيج. اول مره كان في ناس كتير، كان في بقى اول مره شارموفرز اصلا يعني احنا كان باسم يوسف. اوكي. ما كانتش حفله. اوكي. اول مره نطلع نغني وكده كان باسم يوم يوسف. ايوه وقت ما كان باسم يوسف بيجيب ناس. ايوه صح. كنتوا قبلها اونلاين بس؟ اوكي. قبلها سنتين اونلاين بس. كانت اتفرج على الفيديو هتشوف. ما كنتش مرتاح خالص طبعا. وطالعين كنا طالعين حافيين ولابسين بوهيمي خالص بس اول مره باسم يوسف دي حاجه تقيله برضو، لان طبعاً. باسم يوسف كان حاجة وقتها فظيعة. يعني طبعاً. باسم يوسف يعني 100%. لا كانت جامده يعني، انبسطت وكل حاجه ما اتخضتش واتثبت وكده؟ لا كنت مخضوض لان تصوير في برنامج غير تصوير في حفله. اوكي. يعني مختلف. فاول مره بريفورم، اول مره اغني كمان مش هبريفورم. ما انا عشان كده بسالك، دي بتبقى صعبه دي. ايوه نقله صعبه قوي. ما كانتش سهله يعني قوي، بس مش الصعبه قوي، ان انا كنت مبسوط قوي برضو في نفس الوقت. مش مصدق ان احنا بيتقال نقدم فرقه شارموفرز اول مره تتقال للناس وبتاع. وده كان مأثر عليا اكتر من الخوف يعني، فاهم قصدي؟ حلو يعني. كان ممكن ناس كتير تتثبت جامد في موقف زي ده. اول مره طلعت على المسرح كنت خايف قوي. بقول لك ايه، امتى كنت انت ومو عايشين ومكفيكوا العيشه من شارموفرز؟ بعد قد ايه؟ فاهم قصدي؟ ماديا يعني. 2014 اواخر 2014 اوائل 2015 كده. يعني بعد سنتين 3 بعد مش عارف، دايما ببقى عايز اعرف بسال سؤال. بس انا برضو فضلت يعني كان بشتغل حاجات جنبها برضو. ودايما يعني دايما بيبقى فيه دايما شغلك بتبقى عايزه على نظيف، وعلى جنب بيبقى فيه سبوبات ونحتات وبتاع، which is طبيعي ونورمال جدا. بس من ساعتها تقريبا قعدت ما باخدش اي حاجه غير شارموفرز. يعني حتى كنا مركزين قوي لدرجه ان ممكن لو جالي اعمل اعلان لوحدي بقول لا لازم نبقى شارموفرز. كان فكر كده معين، اعتقد ان هو ممكن يكون كان صح في وقتها، بس ما كناش مركزين قوي احنا مركزناش في الفلوس خالص يعني. كان موضوع ان احنا معروفين بالمزيكا بتاعتنا ده كان حلم بزياده كبير شويه على ان احنا نبقى بندور على الفلوس دي. كان ايدج انت عاجبك عايش عليه يعني. يعني انا بدات افكر في الفلوس في اوقات الدنيا ما بتمشيش ارتستيكلي حلو. يعني لما بتفكر في الفلوس ما بتعرفش تعمل يعني. اول ما بتيجي حته اللي هو انت بتعمل كده عشان الفلوس بس دي بيحصل حاجه، تخسر شويه حاجات كده في النص. زي الممثل لما بينحت اكيد يعني بيخسر كتير. لا وسبيشالي برضو في موقفكم ان انتوا دايما هرجع لنفس البوينت دايما، ان انتوا عملتوا حاجه جديده. فانت برضو ان انت عايز تفضل بتفكر في عايز تبتدي تعمل النقله، ان انا عايز افكر في الفلوس، بس في نفس الوقت ده انا ما فيش حاجه اقلدها. انا ما فيش حد مثلا عمل كده قبل كده في نفس الحته اللي انا بعملها دي. انا ممكن اعمل زيه شويه. انا عارف ان الجمهور بعد شويه هيبقى مثلا مستنيني اعمل اكس. ايوه لان انت تكنيكلي ما فيش حد بيعمل كده اصلا. فهي برضو انت عندك البريشر دبل نوعا ما يعني. وحتى كان موضوع الفلوس كنا بنكبر بيه الشغل اكتر. يعني احنا كنا بنصور كل حاجتنا بفلوسنا، بنجيب لبسنا ده كله كان بفلوسنا برضو. كانش في شركة انتاج ساعتها يعني. دلوقتي معايا محمد جابر ده مؤخرا يعني بعد من سنتين او من سنة بيفند للكليبس وكده كشركة انتاج يعني. بس قبل اللي فات ده كان كله كنا احنا اللي بنصرف من اللي معانا. فكان دايما لو في تركيز على الفلوس عشان نكبر الشغل او كده. اوكي برودكشن كمان وكده. طب ايه بقى دليل البومبو؟ بمعنى لو احنا حد دلوقتي بيتفرج علينا وعايز يبقى مغني او عايز يبقى بيرفورمر او بيركشنست او حاجه، دايما اللي معروف عن الشغلانات بتاعتنا كلنا ان هي يا اما في ناس فاهمه ان احنا مليونيرات من ورا التلفزيون بجد مش حقيقي بالمره، يا اما بيبقى ناس عارفين ان هي شغلانه قحط وانه لازم جنبها يبقى في حاجات وكده. فانت لو واحد دلوقتي بيتفرج عليك ونفسه يبقى مغني، يعني دايما حد بيقول لي انا عايز امثل، ايه طريقه تمثيل؟ فانا بقول له لازم تاخد ورك شوب، تاخد ورشه تمثيل، تخش تدعك، تعرف اولا انت بتعرف تمثل ولا لا،
ومنها بيبتدي يطلع خيوط يجي لك حاجات وما يجيلكش وبتاع حسب انت شاطر ولا لا. ايه دليل البومبو في الغنى؟ لا انا ما عنديش دليل، انا عندي اللي هو اللي انا عارفه يعني، اللي هو يتفحت فعلا. اعمل اي حاجه از لونج از مفيش اي حاجه جايه على كرامتك، وما تروحش مرتاح. بس يعني اللي عايز يغني ده ما يقلدش حد، يعني ده اهم حاجه. يجت في فرق بين ان انا اجت انسبايرد بحد وان انا اقلد بالظبط انتش دي. اللي هيقلد ممكن يضرب في وقت. تعالوا ناخد امثله الهيتس اللي موجوده الفتره دي. في ناس متسستينه، وفي ناس من سنه كانت في السما يعني نجوم، والنهارده ممكن تبقى اغانيهم ما بتشتغلش. ده السبب ان ممكن يكون الريتم نفسه، البيت بتاع الاغنيه هو في منه 10 ارتستس تانيين بيستخدموه عشان لقوا انه ده بيجيب معلق مع الناس. وهم مش الناس دي مش خبيثه مثلا، هم بيقولوا كده، هم بيقولوا ان ده اكل عيش او كده، لكن اللي عنده صوت وعنده شخصيه بيفضل مكمل. فدايما رحله البحث عن الصوت دي هو ده اهم حاجه، ان انا ما بقاش بقلد حد. لو حد عايز يبقى بوب ارتست مثلا ما يقلدش عمرو دياب، يبقى يجت انسبايرد من عمرو دياب كشخص مثلا، او بيعمل ايه او كذا كذا او ايا كان. حد عايز يعمل باند ما يقلدش اي فرقه، يلاقي الصوت بتاعه اللي هو لما انا هسمع الشخص ده زي البصمه كده، لما الشخص ده نزل اغنيه جديده مميز ابقى عارف الشخص ده مين، حتى لو غير شويه بس ابقى عارف ده مين. ده مهم قوي، اللي هو الحته بتاعت في الغنى بالذات، اللي حته الشخصيه دي من اهم الحاجات. حته ان اكتشف صوتي واعرفها وابقى عارف ان هو ده صوتي واطوره، ده مهم جدا. و حاجه تانية مهمه قوي، حته اللي هو تبقى مبسوط وانت شغال دايما. اول ما تبقاش مبسوط وقف شغل ودور على ايه اللي عشان انت جزء من الموضوع ان انت لازم تبقى مصدق قوي اللي بتقوله، حاسس بيه وكده، لكن ما تبقاش بتدور على هيت مثلا، ان الحاجات دي بنقع فيها يعني. اكيد ببقى بيجي وقت خلاص عايز فيوز مثلا. لا مفهوم قوي طبعا، فخ يعني رهيب، ما بتجيش بقى. زي اللي في التمثيل عايز شهرة وفلوس عمره ما بيوصل. يعني ما بتجيش. يعني اي هيت احنا عملناها على مدار السنين ولا كنا بنفكر في حاجه خالص، هي كانت بتنزل وبيحصل كده. فهو الحل ان انت بتبقى بتعمل اغاني والله سيكولوجيه الجمهور في الوقت ده استقبلوا الموضوع بشكل عامل كده فحصل كده. اغنيه تانية ممكن ما تعملش هيت اون ذا سبوت دلوقتي، بس تعيش لمده سنين كتير قوي. يعني بيبقى في بقى كده. انما اللي هي الهيتس اللي بتحصل دلوقتي دي بالذات في وقتنا دلوقتي ده، هي هيت اند رن فعلا. ان هو الاغنيه اللي بتتسمع اسبوعين 3 دي وبعد كده تروح خالص. ده معناه ان الاغنيه ما فيهاش تقل كمعنى ربط مع الناس قوي، هي كانت بس مثلا بترقص قوي قوي وخلاص، او ما فيهاش مش طالعه من حته حقيقيه، طالعه من حته شغل هنعمل بيها فلوس او هنعمل بيها كده. فاللي بيبتدي ده ما يفكرش في حته الهيت في الاول، يفكر ان هو يبقى بيعمل اللي بيحبه ويركز في اللي بيحبه ويكمل فيه. بس لو عايزه يبقى شغله لازم يبقى منطقي. يعني ما يجيش في مصر يبقى حد بيغني انجلش وعايز يبقى مجاله انه هو يبقى بيغني انجلش في مصر، لا يبتدي يدور على ازاي يقدر يغني بره مع ناس بره، فيبتدي يسافر. وكل ما كان اصغر كل ما يبقى احسن، والكومبيتيشن بره كمان عاليه جدا، وهنا كمان الكومبيتيشن بقت عاليه جدا في الوقت ده جدا دلوقتي. فما بقاش هي دلوقتي المخ هو اللي هيستمر، اللي عنده حاجه بيقولها هو اللي هيعرف يسستين وهيستمر. حتى اللي بينجح ب بي ار ستانتس او مش عارف ايه برضو عمرها قصير لسه. الاغنيه الجامده هي اللي بتستمر، هي اللي بتخلي الارتست يكمل. كنت قاعد مع شاب خالد وحكى لي، هو اتكلم معايا، كانت قعده تاريخيه يعني اليوم ده. هو قال لي الموضوع ده، قال لي موضوع الانبساط ده اهم حاجه. اهم حاجه ان انت تبقى مبسوط وانت شغال، وما تركزش في اي حاجه وما تسمعش لاي حد. وفي حته تانية برضو مهمه قوي، ان انت ما تسمعش لحد اغنيتك قبل ما تخلص. ان انت ممكن اوكي انت ممكن تبقى بتقول نص الكلام في حته
ما تكونش عامله زي الجنين، يعني بتبقى لسه ما خلصتش ومزيكتها ما خلصتش. لو حد مش مزيكاتي بيسمعها ممكن يقول لك كلمتين يأثروا على طاقتك، بالذات لو الحد ده انت بتحبه. هو مش كواليفايد انه يسمع مزيكتك. انت بتسمعش مراتك الأغاني؟ بسمع اكيد بسمع، بس مش انا يعني في ناس معينه بسمعهم، بس في ناس برضو لو سمعتهم هيقولك بس ده مش زي حاجه زمان، ده مش عارف ايه. بس انا مثلا عمري ما هعرف اعمل حاجه زي بتاعت زمان تاني، وانا عندي 26 سنه مش هكتب زي عندي 36 خالص، استحاله. يعني عليك ضغوطات في الحياه مختلفه، بتشوف ناس تانية، ذوقك اصلا اتغير. كل حاجه انت كبني ادم طبعا. اصلا اتغيرت. أيوة خالص. طبعا. حتى الاغاني الجديده اللي بننزلها ممكن ما تبقاش بتعجب الفانز القدام، بس بتجيب فانز جديده، وبعد كده نزل حاجه بالنسبه للقدام هم اللي بيفاجئوني ان هو ايوه كده، ده كده بقى زي زمان. فاهم قصدي؟ هو الواحد يعمل اللي هو حاسه اكتر من اي حاجه، مش حاسس ان هو ليها طريقه. حلو قوي اللي انت بتقوله ده. زي يعني دايما انا مقتنع انه عشان تنجح في اي شغلانه وانت مش قاصد ان انت تنجح فيها، تنجوي الجيرني يعني بالزبط. انت حاطط هدف ورايح له، لو ما اتبسطتش وانت رايح له واتبسطت في الهدف، ما يعني زي انا ضيعت من حياتك ياما يعني. فاهم قصدي؟ زي ذا روك مثلا هو في سوبر بول اللي فاتت كان بيقدمها، سوبر بول كان بيقدمها، هو كان نفسه يبقى لعيب في NFL مثلا، ده كان حلمه، ما بقاش لعيب في NFL وبقى ممثل، اشهر بني ادم في العالم، اكتر واحد اتقل واحد في هوليوود. يعني هو اصلا محبوب في العالم. لا هو كمان هيز ذا highest paid actor في هوليوود يعني. ما فيهاش بقى. يعني هو قاعد يشتغل مصارعه، هو عمل كل حاجه ابن اللذينه يعني، بيلعب حديد كل يوم، بيعمل يعني قصدي ان هو مش مريحش خالص. هو انا شايف ان الكي في اي مجال هو ان انت ما تبقاش مرتاح، يعني ده مهم. والموضوع ده بيتحقق بان يبقى فيه اهداف صغيره كتير. ممكن يبقى الكلام كليشيه بس هو ده الحقيقه الصراحه. لا بس دي الحقيقه فعلا يعني. ما تبقاش مرتاح بس تبقى مبسوط في نفس الوقت. هي دي المعادله بالظبط الصعبه، تبقى مبسوط. هو الباشن برضو بيضيع ما هو انت لو في باشن بيضيع حته عدم الراحه دي، يعني انت ما بتبقاش حاسس ان انت مش مرتاح. ايوه، زي لسه كنت بعد احكي له، احنا صورنا مثلا 8 ايام ورا بعض في مسلسل انا بصوره دلوقتي، كل يوم بجد ما فيش يوم اقل من 16 ساعه. فانت بتوصل لمرحله انت بقيت زومبي. ايه اللي مصبرك وايه اللي مخليك تدي اداء؟ ان انت بتعشق الشغلانه بالظبط. ولو كلمت حد بره الموضوع مش فاهم، هيبقى ممكن يبقى بيقول لك انت بتعمل كده ليه يا ابني؟ فاهم قصدي ايه؟ فهي اهداف يعني بالاخر. واحنا ك مصريين يعني لو هنتكلم على هنا، ما عندناش ثقافة التيم وورك، وما عندناش ثقافة الشغل الجامد. عندنا حتة الايزي ماني، الشباب كتير بتبقى بتدور الفلوس السريعة. ده مش عارف ايه وجاب ايه وباعه وكسب فيه مش عارف كام. انت الوقت اللي انت شاغل فيه مخك ده في الحاجات الصغيرة الكتير دي، لو وجهته في حتة انت مصدقها على اللونج ران هيبقى احسن لاي حد يعني. والفلوس بتيجي. والايزي كام ايزي جو. ايزي كام ايزي جو ده كده ايزي كام ايزي جو طبعا. لا هو بصراحه فعلا هو انا كنت لسه بقول لباسل I think كمان الحته اللي دايما الناس ما بتاخدش بالها منها في especially بالذات مع الناس اللي الارتستس، ان بالنسبه لهم اي حد لما بتقول هارد ورك واشتغل كتير وكده، بالنسبه له في الشغل في مخه بشكل معين قوي، اللي هو انا رحت المكتب كتير، اشتغلت كتير، عملت بريزنتيشنز كتير، وفاهم في شكل معين قوي للشغل. فلما حد بيقول ارتست وبيشتغل كتير، بالنسبه له اللي هو يعني عملت ايه يعني؟ يلعب بعيد ارتست اللي هو بتعمل ايه يعني واقف عمال تغني ولا انت واقف عمال مشهور وبتاخد فلوس، عايز ايه مالك وبتاع. بس هو المطبخ هو الموضوع. اديني مايك وبتاع، هات انا اقعد. ايوه هات اقول انا اهو. ايه السلام عليكم. ايه يا باشا. ما هو يعني وبصراحه يعني بقى اللي حصل لحد اصلا ما السلام عليكم دي جت منين؟ دي ثقافه في الموسيقى اسمها الجناوه في المغرب، وفي فرقه اسمها الجناوه ديفيوجن كانت بتقول السلام عليكم كتير قوي. ده دليل على ان الموضوع كان بمنتهى البراءه يعني. بس هو السلام عليكم في المزيكا الجناوه دي بتتقال كتير قوي،
ومش لحد معين. لا ده في بدايه المطلق. حفله بدايه مش عارف ايه اغنيه في النص كده بتتقال في الثقافه يعني عامه في موسيقى الجناوه دي. بس وهي الموسيقى كانت بتستخدم لعلاج زمان وبعد كده بقت موسيقى موجوده يعني وفيها ناس يعني مش كلمه وبتترزع وخلاص، فيها ليها اصل وليها قصه وليها تاريخ. بس وانا مش شايف ان احنا يعني عملنا اللي خالص يعني. لسه بالنسبه لي السنه دي اكننا بنبتدي من الاول خالص تاني، لان فرقه تكمل اكتر من 10 سنين دي حاجه تشالنجينج جدا وورلد وايد اصلا. صح. زي الجواز بعد 7 سنين زيه بالظبط والله فعلا. هي فرقه على فكره جواز. اصل انا مش متجوز فانا الحوار ده بالنسبه لي كله تهريج. هي الفرقه زيها زي الجواز بالذات لو انتوا صحاب قوي برضو كده. الموضوع بيحتاج مجهود غير الشغل برضو منتل، وان انت تفهم اللي قدامك وان ازاي اللي قدامك وهو بيكبر وانت بتكبر، وساعات انتوا تفهموا بعض ازاي. وبالذات ان احنا شغلنا هو الارت فبتبقى حساس قوي، فالموضوع يعني بيبقى محتاج مجهود عامه عشان يكمل يعني. بس انت فعلا هو انت لو خدت بالك معظم حتى جلوبال انك تلاقي باند كمل فوق 10 سنين دي حاجه صعبه جدا جدا. دي حقيقه. يعني دايما كلهم في الاخر هتلاقي واحد واخد نفسه كده لوحده وابتدى يكمل بالظبط. مارون 5 مش عارف من كل هتلاقيهم في الاخر في واحد كده اتخذ مع نفسه. مبروك يا بومبو، هابي 10th anniversary. الله يبارك فيك. واحلى تحيه من البودكاسترز لمو. يا مامو وي لاف يو مان. اختك هنا تشرب كوفي خدوجه. خديجه خطيبتي يعني اللي ما يعرفش خديجه خطيبتي يعني. خطيبه البومبو الكبير. يا ريت تكون اتبسطت في نفس الوقت. هي اللي عامله التراينجل بتاع الشارموفرز دلوقتي. كمان 10 سنين بقى نعمل واحد بودكاست تاني كده. طب يا دوبك 20th anniversary. انا مبروك يا جماعه على البودكاسترز. عجبني قوي المكان والقعده جامده جدا. نورتنا والنعناع يعني حلو قوي. ايه بقى موضوع النعناع ده يا باشا؟ بص يعني ده يوريك اكتر واحد عشوائي في الدنيا. يوريك اكتر واحد يعني. بس هو نعناع حلو بطريقه ان انا ما طلعش اهانه يعني. هو الولد ده مثقف جدا دماغه حلوه جدا بس ضايع ضايع مش موجود. انت صاحب فكره النعناع؟ he does not exist. مش فكره. هي مش فكره. هو الحوار كله ان احنا خلقنا الحوار ده بنيناه بمساعده اخويا عشان اخويا اركيتكت حازم انت عارف. فانا من غير زرع ما اقدرش اعيش. فانا حطيت مكان معين ان هو يبقى زرع، ولحد ما ابتدينا تصوير ما كانش في حاجه هنا، فاحنا عايزين نجيب زرعه تطلع. فهو جاي في اول حلقه فقلت له كريم لو سمحت هات الزرعه بليز، يعني انت خلاص جاي وانا مستنيك وبتاع. فجاي وهو في التليفون فبيقول لي انا جبت 2. فقلت له طب حلو. انت ده انت بتجود يعني. ده انا مقدرك جدا. كدبت انا عليك بقى مستني الزرعتين داخلين عليا، فمتخيل اشوف بقى نخله هتغطي الاستوديو كله فاهم، وزرعه تانية حاجه بقى غالبا شياكه تتحط هنا. فلقيته داخل لي بدي خطيره والله. ما اعرفش دي ايه يعني لسه بس حلوه يعني جميلة. حلوه يعني جميله بس مش واخده 10% من المكان اللي احنا كنا وداخل لي باب نعناع. بقول له ده ايه ده يا معلم؟ قلت له انت عارف ان ده نعناع؟ قال لي فقلت له طب انت جايب نعناع في البودكاست ليه؟ قال لي يعني عشان يعمل ريحه حلوه في انتوا تبقى حلوه في الحلقات الجايه يا باشا. هو في كتل والله او حاجه تبقى تفصيله في النص. والله قلت كده بتاخد حته نعناع. ما هو انا قلت له لو هنحطه يبقى لو اي حد طلب شاي هقوم انا عاملها كده وحطيته في البتاع. شغل النعناع. هو فاكر بقى ان هو لما يجيب نعناع هي هتعمل ريحه الاوضه، وانا بحاول افهمه ان هي لازم تعمله كده. ايه ده هو قال كده والله العظيم انت راجل بتفهم. احنا نفتح مزرعه راجل جنايني قديم. هو ده السايد بيزنس. انا بقول له اي زرعه عشان تشم ريحتها لازم تخبطها عدم لا مؤاخذه. قلت له طب والله العظيم لو احط لك النعناع وكل ما حد يسال افضحك ودي سهل. لا والله النعناع خطيره وحياة ربنا خطيره. اصل رحت الراجل كده عارف اللي هم اللي بيبقوا واقفين في الشارع دول. ايوه. فمعدي فلقيت الراجل عنده الحاجات كلها عدمانه وفاهم خلاص الحاجه مسفره. ايوه. فلقيت حاجتين هم دول كانوا احسن حاجتين عنده. قلت له ايه دي؟ قال لي ده نعناع. قلت له هات هيعمل ريحه حلوه في المكان. ايوه بالظبط. بومبو جامد. ثانك يو برو.
هو المترونوم شغال for the love of Bobby McFerrin. Been mop the pudding, been mop the pudding, been mop the pudding, been mop the pudding. Oh baby, I'm thinking about your body. Been mop the pudding, thinking about your face. Been mop the pudding. Oh baby, I'm thinking about your body, thinking about your face. Been mop the pudding. Yes, salam alaikum.